دونك باش نشوفو لي شين دو كاركتير. لي شين دو كاركتير هذه ستركتور فيها بليزيور كاركتير بحذا بعضهم. في الدرس هذا باش نشوفو كيفاش لي فونكسيون بريديفيني متاعها، شنو لي فونكسيون بريديفيني باش نفهموهم بالوحدة بالوحدة. باهي. une chaîne de caractères قلنا هي est une suite de caractères entre guillemets simple ou à la double. Donc en Python ou L ou on a l'algorithme. Les éléments d'une chaîne sont indexés à partir de 0 مش من 1. معناتها ابنوا بذية في الاي هذيك البوزيسيون متاعها 0. ديما الشين زاد نكسيدو لها بالكروشي. معناتها باش ندخل نشوف انا الاي نقول اس دو 0، باش نشوف البي نقول اس دو 1، باش نشوف الان اس دو 2، الاسباس هذيك اس دو 3، الا اس دو 4 خاطر الشين اسمه اس. تو باش نشوفو اهم حاجه في لي شين دو كاركتير هما لي فونكسيون بريديفيني، لازمنا نفهموهم باش نجمو نحلو لي بروبليم تاع البروغراماسيون. دونك لونغ هي لين في البيتون، هي اش تعمل؟ تقول لي قداش فما من كاركتير في الشان. ناخذ اكزامبل، عندي هنا شان نسميها اكس، نقول هنا input دوني شان دونك هنا باش نقول print len دو اكس، ندخل شان انيس لو اسمي بيان سور، يقول لي فما 4 كاركتير. دونك شعملت اللين عدت قداش فما من كاركتير في الشان. دونك 1 2 3 4. كيف باش يقول قداش فما من كاركتير؟ ما يبداش من 0، يقول لك قداش فما من كاركتير. اما هذه الاس هي التروازيام كاركتير. دونك الكاركتير الانديس نتاعو البوزيسيون نتاعو 3. كان نقولو برينت هنا برينت اكس 2، باش ناخذ نفس الاكزامبل ونقول برينت دو 4 ميلقاهوش. دونك ميلقاهوش خاطر اوت اوف رانج. الكاركتير نيميرو 3 دونك هنا دونك طولها 4 والكاركتير نيميرو 3 هو اس. الكاركتير نيميرو 0 هو ديما أول كاركتير في الشان بيان سور هذيك. باه بوزيسيون دو سي اش 1 في سي اش 2 هذه اش تعمل؟ باش تقول لي va retourner la première position de la chaîne CH1 dans la chaîne CH2. شو معناتها؟ باش CH1 هذه باش يشوفها وين موجودة في الشان الثاني. في البيتون نقولو find. ناخذ اكزامبل، دونك عندي x وعندي une autre chaîne نقول هي y. دونك نعمل هنا مثال واضح. باه شو باش نعملو هون؟ شو نقولو هنا برينت، احنا مش لوجو على الشان، مش لوجو في الشان في الاكس، نقول هنا find qu'est-ce qu'on va chercher le y. باه نكزيكوتيو دوني الشان الاولى، الشان اللي مش لوجو في وسطها هي نحطوها الاولى. دونك الي بابا، الشان الثانية هي با. دونك عندي 2 بي ا قصدتها. دونك اون برانسيب شنو يافيشي هنا؟ شنو البوزيسيون تاع بي ا؟ باش نرجعو على باش يافيشي البوزيسيون الاولى هو تاع البي ا الاولى، البي ا الاولى. دونك هنا نقول نبداو من 0 0 1 2 3 et 4.
بيان سور هنا لا بوزيسيون هي 4. مه دونك هنا فما كونفش من بعدها كونفش هي استير. دونك تعمل هذه elle permet de changer ولا de faire un copie نتاع الاكس هذايا اللي هو يبدا دونك دو تيب اونتيي والا دو تيب ريال وتحولو لشان دو كاركتير. يقول قايل علاش نحولو فيه؟ باش نجمو نستعملو لي فونكسيون هذوما بريديفيني كل على التيب نيميريك. لي تيب نيميريك لونتي والريال منجموش نعمل عليهم بوز واللونغ والفالور والسوشان والفاسي. دونك نحولوهم لشان دو كاركتير ومن بعد نجمو نابليكيو عليهم لي فونكسيون بريديفيني هذوما كل. شو معناتها؟ يعني هنا عندي نزيدها ان باش تولي اونتي. دونك لونتي نتاعنا 6 7 8 مثلا. نحب نستعمل أنا عليه print len دو x حسب رأيك شو يقول لي هنا. نقول هنا يقول لي الانت متمشيش مع اللان. دونك قبل ما نستعمل اللان باش نشوف اللونتي هذا قداش فيه من شيفر نعملها نجيب هنا فاريابل y نقول هنا ايكال انت الاستير لو سامحوني الاستير تحول اللونتي ولا الريال الشان دو كاركتير. كيما هنا في الانت لو مرة الشان دو كاركتير ردتها انتي الاستير يجو لو ميم رول. دونك هنا باش تحول للاكس دونك لين دو ايكغيك خاطر الايكغيك هي الاكس اما دو تيب شان دو كاركتير. دونك لونتي دخلنا هنا 6 7 8 هكا باش يقولي راهم طولهم 3. دونك اكس اللي هي اونتي حولناها لشان دو كاركتير حطيناها في ايكغيك بعد قلت له افيشي لي لان تاعها هذيك ايكغيك دونك قال لي 3. دونك الانت تحول شان دو كاركتير الانتي والاستير تحول لونتي لشان دو كاركتير. فما is digit ساعات قبل خاطر اي اونتي ولا شان دو كاركتير كونفرتيبل شان دو كاركتير. هنا باش نردها فالور عشان العكس معناتها باش تبدا عندي شان دو كاركتير نحب نردها انا فالور كو سوا اونتي ولا ريال سي با ايفيدون مش اي شان دو كاركتير تولي اونتي. هذاك علاش فما فونكسيون اخرى اسمها انيم في الالغوريتم is digit في البيتون الرول نتاعها تثبت لي قبل ما نحول نثبت اسكو نجم الشان هذيك نحولها لونتي ولا لا. شو معناتها؟ مثلا انا عندي هنا هذه شان دو كاركتير نعاود نحي لها انت هذيك نعمل شيفر بعد هنا نقولها شو نقول هنا انت باش ما نطيحش في المشكلة هذه خاطر هذايا دخل تيب شان كي نعمل انا هنا y إيجال int de x print y نو ندخل هنا كان ندخل هنا 4 5 دونك 5 6 7 ردوا بالكم راهي شان دو كاركتير خاطر الاكس يقال انبوت ما قلناش انت انبوت. دونك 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 دخل هنا افيشها علاش خاطر كي عملت له y يقال انت اكس ملقاش مشكله لقاها كلها دي شيفر وافيشاه. باش نعمل هنا مشكله انت كي يقول لي دخل الشيفر نغلط انا ويدخل حاجه ما الشيفر في وسطه. دونك شنو صار هوني؟ دونك قالك فما كاركتير ما يتبدلش فعندي مشكله هون. هذاك علاش دو بريفيرونس قبل ما نبدل لازم نتاكد انها كلها
نمر. عندنا فونكسيون اسمها is digit. اش باش نعمل هوني؟ عندنا هنا فونكسيون is digit باش تقولي اسكو الاكس هذاك كونفرتيبل ولا مش كونفرتيبل. شو معناتها؟ نجي نقولو هنا انا ترى print x is digit دونك كان يكونفرتيبل دونك هنا قالك ترو. كان تعمل في وسطها اي غلطة يقولك فولس. دونك الفونكسيون هذيك كيفاش باش تحققوها؟ شنو اللي نعمل انا تو؟ نقول هنا if x بوان ديجيت هذه ايكال true وقتها نعمل الحكاية هذيك. سينو نقولو else print vous devez saisir des chiffres. نجربو. دونك كان دخلنا له اونتي دي شيفر دونك افيشيان. كان دخلنا له حاجة فيها غلطة دونك يقول لي vous devez saisir des chiffres. الفالور دونك شفناها من بكري نشوفو فيها اللي هي انت ولا فلوت. تبدا عندك حاجة شان تحب تردها انت ولا فلوت. ماشي قلنا كان تحبو نزيدو عليها اس دي جي نجربها قبل بعد نكونفرتيها. باهي عندنا السوشان. شنو هي السوشان؟ السوشان هي كوبيي دونك اون فا كوبيي اون بارتي دو لا شين من البوزيسيون دي حتىش للبوزيسيون اف. الاف الاخرانية بالكل ما ياخذهاش. دونك معندناش فونكسيون بالاسم في البيتون مي عندنا ليكستراكسيون بالطريقة هذه ch d دو بوان اف. شو معناتها؟ دونك شنو نقولو هنا؟ نقولو هنا print x شان تاعنا هي دونك من هنا هنا من 2 حتىش ل 4. ناخذ اكزومبل من 2 ل 4 ونقولو هنا نبدلو الميساج معادش. دونك الشان نقول عليه بابا. دونك باش ننقلو هوني من البوزيسيون 2 اللي هي شنو البوزيسيون 2 صفر واحد اثنين من الاي قاش من كاركتير باش نقلو زوزة خاطر 4 على 2 2 جات بعيدة هي نسخها. هادي بابا دونك بي ا دونك نمشيو صفر واحد اثنين اثنين نمشي حتىش للكات اثنين ثلاثة أربعة. الكات ما ياخذهاش ياخذ كان بي ا دونك باش ياخذ دو كاركتير. هنا كان نعملو الفاصون هذي دونك باش ياخذها شان كاملة. إذا كان ما تعملش منين تبدا لين توفى هو بار ديفو يقول راه بدا من الأول حتىش للآخر. كيف إذا كان ما نعملش منين نبدا نقول هنا حتىش للتروا دونك يبدا من الأول حتىش للتروا. دونك يبدا من الأول دونك معناتها يمشي 3 كاركتير. نيميرو 3 ما ياخذهاش صفر واحد اثنين ثلاثة ما ياخذهاش. وإذا كان ما تعطيوش منين يبدا تعطيه منين يبدا وما تعطيوش وين يوفى يوصل للآخر. دونك قلنا نبدا من اثنين صفر واحد اثنين نبدا من الإي خذها الكل. دونك عندنا نقطة دونك اللي قبل النقطة قلنا هو دي واللي في الآخر هو اف. الاف ما ياخذهاش
حسب الكور نتاعنا. فما حاجة أخرى مش مكتوبة عندنا في الكور. دونك كي نعمل الدو بوان أخرين نقول سلايسينغ قداش باش ينقز. بون نقز. دونك نقول هنا من 2 حتى ايش 5 ولا 8 نزيد ندور فيها 7. دونك باش ينقز بالدو كاركتير. Ali va à l'école. Donc هنا اش باش يصير؟ دونك من البوزيسيون 1 دونك اللي هي ال ماشي يمشي للبوزيسيون 7. دونك 1 2 2 ما ياخدهاش، السباس هنا خذاها، الكات السانك ما ياخدهاش، السيس خذاها، ومن بعد فما اسباس. دونك هنا ما كانتش واضحة خاطر فما بليزيور اسباس. ناخدو كان تحبوا حتى واحدة أمريكا أسهل لكم، 1 2 3 4 5 6 7 8. دونك هنا اش باش يصير؟ دونك من البوزيسيون 1 اللي هي لو شيفر 2 دونك ما خداش 3 خداها الرابع، ما خداش الخمسة خداها الستة. دونك هنا فات 7 ماشي ياخد. باهي نجربو هنا نكتبو موانزان نشوف واش يعمل. الشفرات أسهل ديما. دونك مخدع حتى شي خاطر موانزان ياخذ المقلوب. دونك ياخذ المقلوب، احنا عملنا هذه قبل ما يصير حتى شيء. كان نقلبوهم هذوما هكا ونقولوا هذه هكا. دونك 1 2 3 4 5 6 7 8 9. دونك شنو يعمل هنا؟ قلت له من البوزيسيون 7 اللي هي 0 1 2 3 4 5 6 7. دونك البوزيسيون 7 اللي هي هذه 8. قلت له امشي حتى للبوزيسيون 1 اللي هي فيها دونك امشي بالموانزان. دونك 8 7 6 5 قاعد ياخذ فيهم بالمقلوب. واضحة ولا؟ هذا هي سلايسينغ. l'effacer. Donc on va effacer من chaîne من البوزيسيون دي حتىش للاف. بيان سور الاف مناخدوهاش، هذه ما عندهاش ما يقابلها في البيتون. دونك لازمنا نتحايلوا عليها باش نفسخ من شان. هنا كيفاش لازم نعمل؟ دونك كيفاش لازم نعمل كي نحب نفسخ من شان؟ دونك باش نقول هنا برينت من اكس من البوزيسيون. دونك لازم تقول هنا منين تحب تفسخ. مثلا نجي هنا نقول من البوزيسيون 1 مثلا حتىش ل3 بلس اكس من 6 حتىش ل9. دونك شو عملت انا هذا تو؟ دونك اللي ما بين 3 و6 ما خديتوش كأني فسخته. واضحة؟ نونيشن 1 2 3 4 5 6 7 8 4 5 6 7 8. دونك شو عملنا هوني؟ دونك خدينا من 1 ل3. دونك 2 3 وبعد نقزنا خدينا 7 8 9. الوسطانيين كأني هذوما من الأربعة حتى هذوما هكا 3 كأني عملت لهم الديليت نتاعهم خاطر مفماش فونكسيون ديليت في الشان دو كاركتير. الشان دو كاركتير في البيتون اميتابل معناتها ما نجموش نبدلو فيه. باهي
نزلت لنا واحدة برك اللي هي ماجيوس سهلة على الآخر، شان كاركتير تعطيها لها مينيسكول ترجعها لك ماجيسكول. دونك فما واحدة أخرى هي راهي تعمل العكس، من الماجيسكول ترجع المينيسكول. أما احنا في البروجرام تاعنا ما عندناش، عندنا كان ماجيسكول، عندنا واحدة برك اللي هي ماجيسكول في البيتون اللي هي أبر. نجربوها. نشوف نعمل مينيسكول. دونك نقول له الي بابا صغيرة، دونك افيشيها ماجيسكول. دونك هذوما لي فونكسيون بريديفيني على الشان. يعطيكم الصحة.